قصيدة مالك بن الريب المازني. تذكرت من يبكي علي فلم أجد سوى السيف والرمح الرديني باكيا، وأشقر خنذيذ يجر عنانه إلى الماء، لم يترك له الدهر ساقيا. ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بجنب الغضا، أزجي القلاص النواجيا، فليت الغضا لم يقطع الركب عرضه، وليت الغضا ماشى الركاب لياليا. لقد كان في أهل الغضا لو دنا الغضا مزار، ولكن الغضا ليس دانيا. ألم ترني بعت الضلالة بالهدى، وأصبحت في جيش ابن عفان غازيا. دعاني الهوى من أهل ودي وصحبتي بذي الطبسين، فالتفت ورائيا. أجبت الهوى لما دعاني بزفرة تقنعت منها أن ألام ردائيا. لعمري لئن غالت خراسان هامتي لقد كنت عن بابي خراسان نائيا. فلله دري يوم أترك طائعا بنيا بأعلى الرقمتين وماليا، ودر الظباء السانحات عشية يخبرن أني هالك من ورائيا. ودر كبيري اللذين كلاهما علي شفيق ناصح قد نهانيا. ودر الهوى من حيث يدعو صحابه، ودر لجاجاتي، ودر انتهائيا. ولكن بأطراف السمينة نسوة عزيز عليهن العشية مابيا، سريع على أيدي الرجال بقفرة يسوون قبري حيث حم قضائيا. ولما تراءت عند مرو منيتي وحل بها جسمي وحانت وفاتيا، أقول لأصحابي ارفعوني، لأنني يقر بعيني أن سهيل بدا لي. ويا صاحبي رحلي دنا الموت فانزلا برابية، إني مقيم الليالي. أقيما علي اليوم أو بعض ليلة ولا تعجلاني، قد تبين ما بيا. وقوما إذا ما استل روحي، وقوما إذا ما استل روحي، فهيئا لي القبر والأكفان ثم ابكيا لي. وخطا بأطراف الأسنة مضجعي، وردا على عيني فضل ردائي. ولا تحسداني، بارك الله فيكما من الأرض ذات العرض أن توسعا لي. خذاني فجراني ببردي إليكما، فقد كنت قبل اليوم صعبا قياديا،
وقد كنت عطافا إذا الخيل أدبرت سريعا لدى الهيجة إلى من دعاني. وقد كنت محمودا لدى الزاد والقرى وعن شتمي ابن العم والجار وانيا. وقد كنت صبارا على القرن في الوغى ثقيلا على الأعداء عظبا لسانيا. فطورا تراني في ظلال ومجمع وطورا تراني والعتاق ركابيا. وطورا تراني في رحى مستديرة تخرق أطراف الرماح ثيابيا. وقوما على بئر الشبيك فأسمعا بها الوحش والبيض الحسان الروانيا بأنكما خلفتماني بقفرة تهيل علي الريح فيها السوافيا. ولا تنسى يا عهدي خليلي إنني تقطع أوصالي وتبلى عظامي فلن يعدم الولدان بيتا يجنني ولن يعدم الميراث مني المواليا. يقولون لا تبعد وهم يدفنونني وأين مكان البعد إلا مكانيا. غداة غد يا لهف نفسي على غد إذا أدلجوا عني وخلفت ثاويا وأصبح مالي من طريف وتالد لغيري وكان المال بالأمس ماليا. فيا ليت شعري هل تغيرت الرحى رحى الحرب أو أضحت بفلج كما هي. إذا القوم حلوها جميعا وأنزلوا لها بقرا حم العيون سواجيا وعين وقد كان الظلام يجنها يسفن الخزام نورها والأقاحيا. وهل ترك العيس المراقيل بالضحى تعاليها تعلو المتون القياقيا. إذا عصب الركبان بين عنيزة وبولان عاج المنقيات المهاريا. ويا ليت شعري هل بكت أم مالك النعي كما كنت لو عالوا نعيك باكيا. إذا مت فاعتادي القبور وسلمي على الريم أسقيت الغمام الغواديا. تري جدثا قد جرت الريح فوقه غبارا كلون القسطلاني هابيا. وهينة أحجار وترب تضمنت قراراتها مني العظام البواليا. فيا راكبا إما عرضت فبلغا بني مالك والريب ألا تلاقيا. وبلغ أخي عمران بردي ومئزري وبلغ عجوزي اليوم ألا تدانيا. وسلم على شيخي مني كليهما وبلغ كثيرا وابن عمي وخاليا وعطل قلوصي في الركاب فإنها ستبرد أكبادا وتبكي بواكيا. أقلب طرفي فوق رحلي فلا أرى به من
عيون المؤنسات مراعيا، وبالرمل مني نسوة لو شهدنني بكين، وفدينا الطبيب المداويا، فمنهن أمي وابنتاها وخالتي، وباكية أخرى تهيج البواكيا. وما كان عهد الرمل مني وأهله دميما، ولا بالرمل ودعت قاليا. وما كان عهد الرمل مني وأهله دميما، ولا بالرمل ودعت قاليا.